يا أربنت البيضاء والحلوة، بسبح وبمجد يسوع اللي فيك. وديش بشكرك معه اليوم، هو اللي بيعذوبة الحب ونعومة الحنان وكل قوة العطاء معك بيعطينا ذاته. نعم يا أربنت البيضاء، شو بحبك وشو بحبك يا يسوع اللي ساكن فيها. انت اللي صرت خبز تتشبع جوعنا، تغذى أجسادنا، تروي نفوسنا، تشفي خطايانا، وتصير زرع الحياة لنعبر فيك للأبدية ونوصل معك لقلب الآب. يا خبز الحياة، يا قوت النفوس، يا عربون الحب، يا علامة النجاة. قديش نشكرك اليوم، أنت الذي تدخل إلى أعماقنا مع الأربانة وبتدوب فينا من الحب. شو حلو ندوب معك بذات القدرة على الحب. ويا أربانتي البيضة اللي حاملة كل نقاوة يسوع، كل طهارته، كل فكره، كل حياته المقدسة، شو حلو اليوم أنت وعم تغلغلي لأعماقنا، نعرف نفوش على قلبه حتى نعكس وجهه ويتجلى فينا. يا أربانتي البيضة، شو بغار منك وشو بشتهي يكون مثلك. وجه يسوع، حبه، علامة حضوره، نعمة قداسته، بركته بكل مكان وبكل زمان. يسوع الحبيب، بحبك وما بدي إلا أكون مثلك ومعك وعيش كرمالك. إلك المجد مع الأب، نعمة الروح القدس، هلأ وإلى الأبد. آمين.